السلام خوتي، هنا كنشوفوا البيت ديال نادي الوداد الرياضي البيضاوي، بيت الشرعي لكل ذي حق حقه. هنا الحكم كيتسنى غوبات الفار، دقيقة 27، دقيقة 31 عاد مشى الفار، 3 دقايق ونص د retard ديال اللاشيء ديال التحكيم. هنا خوتي درت لكم الخط الافتراضي ديالي، شوفوا اليد ديال اللاعب ديال اولمبيك آسفي، يد خارجة، بيت شرعي لا غبار عليه. شوفوا اللقطة اللي كيعطي مخرج الحكم، يلا واخا تكون اينشتاين زعما، لا حول ولا قوة الا بالله. الحكم هنا قمع عليها وقال لك ماشي بيت. كما شفنا الحاكم الدولي السنغالي اللي حكم بين نادي الرجاء الرياضي والجيش الملكي، ما كاين لا فار لا والو وخرج ماتش نقي. هنا الحكم ديالنا عنده الفار، عنده كلشي، وفي الاخر هيد لك بيت شرعي. انا ماشي ودادي، انا فقط محب لكرة القدم، لكل ذي حق حقه. وخلي لي الرأي ديالك في التعاليق وتهلاو.